السلام عليكم ورحمة الله خوتي خياتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا bien. كيما راكم تشوفوا خوتي، انا نشوفوا المؤثرين والدكاتره المغاربه، الله يبارك، المراركه راهم ينشروا في هديه تاع باللي العشب تاع الملاعب الجزائرية صفر. انا هاد العلم تاعهم انا حرت فيه خوتي، دوك نفهموكم. ما تنساوناش ب j'aime، صلوا على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، ويجوز تضحكوا خوتي. على بالك اخي، من مظاهر احترام الشعب ولا المتتبعين من تكون اعلامي ولا مؤثر ولا يعني لما تتقبها وتهردها وما تعرفش ولا تخرط، تطلع من بعد تقول لهم اعتذر، انا كنت غبي مثلا. احسن مثال هذا الدكتور والاعلامي الكبير خريج المدرسة المروكيه رمضاني، مش عارف شو ولا يقول لك بعد سنة من افتتاح ملعب نيلسون مانديلا العشب اصبح اصفرا. قدروا نتفهموا لان خريج المدرسة المروكيه اللي هي مكلاسيه 119 حسب منتدى دافوس الاقتصادي العالمي في 2023، ما نقارنوهاش مع الجزائر اللي مكلاسيه 23 عالميا. لكن بحث خفيف يا الاعلامي ان هذه سموها المعالجة الضوئية للعشب الاخضر. يعني كيما انت تاكل القرط، على حسب شوفها تكون تاكل القرط، ما تكونش تاكل مواد غذائية عاديه، تاكل القرط، فاهم؟ هذا العشب تاني خاصة الضوء وكل شيء باش يدير المعالجة وباش يعاود يروح ولا يخضر، فاهم؟ هما ما يامنوش بالهضره على بالي. دوك نورو لهم ستاد من الداخل direct، ما عندهم les stades مغطيين، لازم نورو لهم فهموهم كيفاش في المروك complet ما كان ستاد مغطي خاوتي. هيا روح تفهم خويا العياشي. واش هو انني درت هذا ال live هذا باش نريبوندي تاني لواحد ال site اللي دار يعني بلي comme quoi la pelouse هي صفراء. هادو معليش، انا pour moi متخلفين، معليش، انا هنايا نعطي لهم شوية الحضاره. كاين l'appareil تاع la luminothérapie وين الشمس ما تلحقش، ها هو l'appareil هاوليك هنايا، parce que الشمس ما تلحقش لهنايا. Alors كاين هاد l'appareil spécial هاوليك يقولوا تاع la lumi، يلعب الدور تاع الشمس، الشمس artificielle. ما نروحوش نصورو نقولوا la pelouse راهي صفراء. حنا نهضروا ب les preuves. احشموا على عرضكم، تحبوا ديروا تمدوا une information، راكم تدافعوا على ناس واقيلا كنتوا تاكلوا معاهم ولا انا هكذا. دوكا دخل لي توسويس، c'est pas normal. سعيد طفي لنا، تشوف هادو الناس اللي قالوا هاوليك العشب كيفاش راهو. هاوليك هاو جا السعيد، هاوليك عمال تاع المركب الاولمبي عامل، هاوليك الحمد لله، هاو جا المدرب تاع شباب بلوزداد هاو فرحان ويعطي الصحة. هاوليك زيد طفي، هاوليك هاوليك هاي ب les preuves نهضروا معاكم. هاوليك وراهي دوكا، وراهي الصفوريه. احشموا على عرضكم شويه، ayez un peu honte quand même، des journalistes qui donnent un site، page Facebook يمد des fausses informations. هاوليك كاع خضر، ها هاوليك. Normal ما تعرف قلنا نورولك عادي، ما تطيحش خشين بك. خوتي راكم حبيتو تضحكوا شوية تبعوا هذا الفيديو خوتي، تشوفوا فرانس 24 واش دارت. كونوا غادي تضحك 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 معايا تضحك. انا ندير لك واحد المونتاج باش تضحك حبيبي، ماشي بصح مونتاج، نرجعك الى حقيقتك بالمونتاج، فاهم؟ المونتاج بالحقيقة دروك avec un T ماشي avec un T. المهم فرانس 24 قال لك من المتوقع انه كاس افريقيا تديها المغرب والجماهير الشغوفه والارضيات ومشكلة نصرت صوره تاع ستاد جزائري ودارت به la pub، stade جزائري، وقالت لهم غادي وفرحانين وكلش في فرانس 24. يعني ما لقاتش، ربما ماشي ما لقاتش، هي لقات ستاد، كاين les stades، كاين الملاعب في المملكة تاع 12 قرن تاع الطوب، ولكن لقات ملاعب. بصح تخيلوا نفس ال post اللي دارتها فرانس 24 ودير ملعب مروكي، شوف ce que ça va donner. عندك ما غادي عندك النتيجه. تخيل تخيل فرانس، الله يحسن عونه ال admin، انا مسامحينك admin فرانس 24، راك مسامح دنيا واخره من طرف الجزائريين. انا قالوا لي قول له راك مسامح، غير دير تصاوير تاع l'Algérie parce que افريقيا راهي في اللعبة صاحبي، صوره افريقيا في اللعب ويبقوا اشقاء. تخيلوا داروا هاد الصورة حبيبي، تخيلوا زيد هاد الصورة، هي زيد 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 سبنسق. شوف تخيل هاد الصوره، الله يحسن عونه، الله يحسن عونهم صاحبي. تخيل هاد الصورة تحكي دير la publicité والاشهار لكاس افريقيا صاحبي. الجزائريين زادوا كلفوني فرانس 24، زادوا قالوا لي راه حلال عليك، قال لك دي التصاوير، غادي نعطوك واحد التصاوير واستعملهم parce que كاين كاس افريقيا من 2025، ماذا بيك باش ما تحشميناش فرانس 24 وتنشري هذاك ستاد ادرار والبغوله والحمير وكل شيء قدامه، غادي نعطوك شوية تصاوير. شوف شدي لي par exemple، هما نعطيك مثال، ابدي تنشري هاد التصاوير هادو. هذه مليحة تاني، هادو كاع مليح. واش فيهم؟ C'est bon، c'est bon. هيا لاباس، ça va؟ هيا donc حبيبي جاري، donc باش نطلع لك ال moral اكثر من هاك انا ما نقدش. هذا ال maximum زعما درت معاك. انا عطيتك تصاوير، مانيش نعطيك ستاد، راك فاهم؟ انا عطيتك تصاوير، استنشق بهم، دير لهم made in Morocco ولا دير لهم made in Zimbabwe ولا، والسلام عليكم. هيا كي شفنا باللي ديتو كلش من عندنا وما خدمتو والو، هيا زدنا درنا لكم الافتتاحيه، ال publicité من عندنا. ما تكسروش راسكم كاع، تهلاو فيكم جيراننا وخوتنا. تبعوا معايا الافتتاحيه. أنا تميمة كأس أمم إفريقيا المغرب 2025، فتاة حالمة حاملة الطاكوس. نعم، أنا التي تمثل الروح الحقيقية لهذه البطولة الكبيرة، وأقول لكم إنه الطاكوس هو السبب الرئيسي وراء نجاح هذه البطولة. أنا هنا لأضفي البهجة والحيوية على هذا الحدث الرياضي العظيم. إذا مررتم بي في الملعب فستعرفونني بسهولة. أحمل بفخر الطاكوس الذي يعتبر رمزا للمغرب. عندما لا أكون في الملعب، أنا في مهمة لتشجيع الجماهير على تذوق طعم التاكو المحلي. أعتبر نفسي من الآن مرافقا دائما للمنتخبات المشاركة، وعندما تحقق أي منها نجاحا فأنا هنا لأحتفل وأرقص وأفرح معهم. دعونا نستمتع بكأس أمم إفريقيا المغرب 2025 ونجعلها تجربة رياضية وثقافية لا تنسى، ولنتذوق سويا طعم الطاكوس المغربي. فلنعش هذه البطولة بروح المرح، ولنجعل الطاكوس رفيقا لا ينسى في هذه الرحلة الرياضية الرائعة. كش ما زيدو تخصكم عفسه واحدة اخرى، قولوا لنا برك، ما تدوش direct برك، قولوا لنا، حنا نتهلاو فيكم. دوكا نشوفوا الايجابيات تاع علاش كي عطاوها للمروك، واش من الايجابيات لينا حنا. الجزائر استطاعت أن تعزل المغرب وموتسيبي وهذيك الكاف وحدهم، ودات كل الدول الإفريقية تبعت النهج الجزائري. أول من أعلن انسحابه هي الجزائر، لحقتها نيجيريا وما أدراك ما نيجيريا، ولحقتها البنين، ولحقتها السنغال وما أدراك ما السنغال في كرويا، ولحقتها زامبيا وما أدراك ما زامبيا كرويا. مؤخرا حصلوا على Coupe d'Afrique je pense، ولا وصلوا النهائي مع رونار ولا غير ذلك. اذا شكون اللي راه في العزلة هنايا؟ وشكون استطاع يجر معاه منتخبات دول كبيرة كرويا واقتصاديا؟ يعني خلاك تفوز ب 2025، انت كنت دايها دايها. Je paye على حبيبي، tu payes، انت تخلص. انت كنت دايها دايها. شي دارت لك الجزائر؟ خلاتك تديها بدون شرف، بدون اخلاق، يعني خلاتك تنافس روحك وحدك مع روحك، شغل في المراية تغلبني، شغل تغلب روحك مع روحك. انا راني فرحان كي داوها المروك يا خوتي، au moins 2025 نزيدو نشوفو عفايس كتر من تاع الحوز. حيدارو عفايس، حتكذب راح تشوف. اني نقول لك يترب ال deuxième تما. L'essentiel خوتي، شكرا جزيلا على المشاهدة، ما تنسوناش ب j'aime، abonner. السلام عليكم خوتي، تحية الجزائر.